السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي صديقاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا ربي، ودائما مع وصفات سكات للكيتو دايت. اليوم إن شاء الله جبت لكم واحد جوج ديال الكيكات بواحد الفرينة اللي هي لوبان، غادي تشوفوها حاضرة بالجهد في هذه الوصفات ديالي. جوج وصفات ساهلين مهلين. غادي تكون الوصفة الأولى عبارة عن كيك بالحامض، والوصفة الثانية كيك بالشوكولا. هاد جوج فريمون كيجيو رائعين رائعين بزاف، وصالحين للمرضى السكري، حساسية الجلوتين والكيتو دايت واللو كارب. اذا تابعوا معايا الوصفه ديالي. نتمنى انها تعجبكم، وقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا لي واحد لايك وواحد الكومونتير زوين بحالكم، وتبارطاجيو مع الطبيبيزات والطبيبيزين. يلا معايا الوصفه. الوصفه الاولى ديال الكيك بالحامض، هنايا غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، وغادي نحتاجو اي محلى كيتو. اذا هنايا دائما كنقول لكم انا كنستعمل كزيليتول بزاف حيت كيعجبني، ما عندوش هذاك الافتر تيست ديالو، داك لو غو اللي كيكون مرشي شويه في هذوك المحليات كيتو. وغادي نزيد عليه هي واحد ياغورت غريك ناتور، كيف كتشوفوا هنا مون غريك، هذا راه مسوس، هو اللي غادي نزيدو على هاد المكونات ديالي. وهنايا على هاد المكونات هادو غادي نحك واحد القشور ديال الحامضه، وغادي نجمع المكونات كاملين على هاد الشكل هذا. وهنا غادي نكون ديجا ذوبت تقريبا واحد 4 ديال المعالق كبار ديال الزبده حيوانيه، وغادي نزيدها على الخليط ديالي. وهنايا غادي ندير تقريبا كاس كبير ديال الكوك، الكوك عادي، غادي نزيدو على هاد المكونات هادو. وهنايا نفس الكاس غادي نزيد عليه الفرينه ديال لو بان اللي كتشوفوها هنايا، غادي تلقاوها في المحلات، بزاف ديال المحلات كاينين هنايا في المغرب، غادي تلقاوها. كنزيدوا عليها واحد الخماره كبيره ديال الحلوى، وكنزيدوها على الخليط ديالي. وبعد ما تجانست لي الخليط ديالي غادي نشكلوه في ليمون اللي بغينا حنايا، وغندخلوه للفران، وغادي نقدموه بصحتكم وراحتكم. فحاولوا انكم تجربوا هذه الكيك هذه، وغادي ندوزو الكيك الثاني اللي هي كيك بالشوكولا.
وندوزو دابا الكيك الثانيه ديال الشوكولاته اللي جيت سهله ولذيذه لذيذه بزاف كود كور هادي. هنا غادي نحتاجو الشوكولاته الداكنه وغادي نحتاجو تماكن الزبده ديال الكاوكاو وغادي ندوبوهم في الميكرووند وغادي نزيدو عليهم شويه ديال المحلى اذا هنايا كيف كتشوفوا زدت عليهم شويه ديال المحلى وبيضه بلديه وغادي نبقى نحرك في الخليط ديالي حتى يتجانس مع بعض. بعد ما تجانس ليا الخليط على هذا الشكل هذا غادي نزيدو عليه شويه ديال اللوي ديال الشوكولا. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش راه ماشي ضروري انكم تضيفوه. وغادي نزيدو واحد جوج معالق كبار ديال لا فارين دو لوبان. هذا هو المكون الاساسي اللي عليه العمده ديال هاد لي كيك بجوجهم لانه فريمون كود كور عجبني بزاف. لي كيك كيجي بحال لي كيك العاديين اللي كتاكلوهم بلا فارين العاديه. فجربوا هاد الوصفه راه كتجي فريمون لذيذه بزاف. وكنحركوا الخليط على هذا الشكل هذا وكندهنوا المول ديالنا وكندخلوه الفران. اذا ها هي الكيك ديالي وجدات. كنسقيها بالشوكولا كنكب عليها الشوكولا دايب بيان سور مع الزبده حيوانيه والشوكولا نوار يكون 80% فما فوق وكنقدموها بالصحه والراحه. فجربوا هاد جوج الوصفات سورتو هذه ديال الشوكولا. انا راه حمقات الدار حمقتهم تقريبا. انا ما كليتهاش معاهم مره غير حطيتها ديك اللي ديال قد كان هنا فريمون لذيذه بزاف. وحاولوا تجربوا هاد الوصفات راهم سهله جدا. وما تنساوش الا عجبكم لا فيديو انكم تخليو لي الكومونتير زويون بحالكم وديروا لي لايك لا فيديو. وما تنساوش انكم تكليكيو على الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديال الفيديوهات ديالي. وما تنساوش تبارطاجيو مع الطبيبيسات والطبيبيزين. باي باي.